في هذا المدرج الا هضرتي في الثقبه الصغيرة غادي يسمعك اللي واقف لهيه. السلام عليكم، انت سامعني؟ ولا وقفتي فوق هاد الزائد، الصوت اللي غادي يصدر منك غيتسمع في المدرج كامل. السلام عليكم. هاد الاصوات كاملين كيتسمعوا هكا حيت الموجات الصوتية كينتشروا في المكان كامل، بحكم ان الصوت خرج من مركز الدائرة اللي هي الساحة ديال المدرج. غنديروا التجربة دابا انا والدري. يلا. سامعك، انت سامعني؟ كم عمرك؟ من وين انت؟ الله على فلسطين الله. داروا هاد الطريقة ديال تبادل الكلام حيت هنا كان كيوقف جندي، وفي نفس المكان في الجهة الاخرى كان كيوقف جندي اخر، وهكا كيتواصلوا بالزربه بلا ما يبقى غادي جاي عنده. دابا عاد باش غادي نبداو الفيديو باش نطلعوا للقمه. والمشكل لابس الصنداله، ما عندي ما ندير، كنرتاح فيها، ما يخلعوناش ما يخلعناش العلو. بدينا المشوار ديالنا كما كيقولوا هنا في الاردن. طلعنا الثلث الاول. مازال لنا ثلثين نكملوا في الدروج الصغار، وانا حاضي راسي لنجيبها بشي زلقه. طلعنا الثلث الثاني. وبدات الرؤية كتضح لينا. طلعنا الثلث الثالث والاخير. وهذا هو المنظر من الفوق. تعبتي؟ تعبت نفسيا مش كذا. وهذه جلسه من زاوية اخرى. كان هذا هو المدرج الروماني المعروف هنا في الاردن. وكان هذا هو اخر فيديو ديال امين في الاردن. خلي معاك j'aime و partager الفيديو مع كاع اصحابك باش نديروا شي تسافيره جديدة لشي بلاصة اكتشفوها كاملين.